بصوا، شايفين دخلت عليه على غفلة لقيته فين. بيعمل ايه ده؟ مش عارفه بتعمل ايه يا عم الحاج؟ بتعمل ايه عندك ولا بتعمل ايه هنا؟ مش الدبانة اللي على مش عارف تهش الدبانة؟ ده انت بتتخانق معاها. كل ده مركز مع العصافير وانتوا بتعملوا ايه يا بشوات؟ خلاص يا رعد، رقبتك يا رعد، رقبتك يا بابا، رقبتك مش كده حبيبي. ولا هو هنا.